الناس راحت فين يا جماعه؟ الناس راحت فين؟ الدنيا فاضيه وجميله وحلوه ويا سلام. لو الاقي كل يوم بقى الجو ده كده تروح مشوارك على طول، مش هتلاقي حد بقى قاعد كل شويه يدوس بالزماره وعديني وما عدتنيش. حاجه كده جميله يا سلام. الاجازه بقى ميزتها ان الطرق كده بتبقى جميله. في طرق كتيره اتعملت صراحه وحاجات كتيره اتعملت، لكن الشوارع بقى بالمنظر ده بتتفرج فعلا على جمالها، بتتفرج على جمال مصر كده وهي رايقه وجميله. يعني الشوارع كده بتبقى رايقه وجميله، بتقعد تتفرج على جمال بلدك. حاجه كده جميله قوي يا سلام. الناس راحت فين يا جماعه؟ الناس راحت فين؟ يعني ده كوبري ده تعتبر قريبه من الدايره برضو، كانت بتبقى زحمه، لكن الدنيا حلوه اهي وهاديه. كانت الحته دي بتبقى زحمه قوي، لكن ما شاء الله جميل قوي، جميل قوي. يلا ربنا يحفظ بلدنا.